السلام عليكم، شنو اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. كي دايرين مع هاد الصهودات؟ عرفتي انا واقفه في كوزينه لابسه هذا بارد، هذا القميص. الموت ديال الصهد، يعني نهار على نهار. البارح كان شويه برد الحال، اليوم لحد اليوم الصهد بزاف بزاف. المهم كما وعدتكم، كما وعدت احمد صوب ليه اليوم ان شاء الله رز بخلطه. واش نتوما يسحب ليكم؟ انا ما نقدرش عليه، نقدر عليه. يسحب فيكم ما نقدرش عليه. واش حنا المغربيات تغلبنا شي حاجه؟ شوفوا دابا انا ما كنتش كندير رز بخلطه، رز بشعريه مني تزوجنا انا واحمد، حيت هو تيديرو، هو كينوض كيصاوب لنا رز بخلطه وكيدير لنا رز بشعريه. باغ كونطخ رز بخلطه اللي كناكل ديالو هنا ملي مشيت لمصر لا علاقه مع ديال مصر. يعني مسكين، يعني كان كيدير داكشي على قدو، فلا علاقه مع ديال مصر. يعني اللي كيصاوبوه الناس تما العيالات زوين، ماشي بحال اللي كيدير احمد. فانا شفت الطريقه الوحيده اللي نثق فيها، ما دخلت اليوتيوب، ما قلبت على الطريقه ديال المصريات، ما حتى شي حاجه. وحيده اللي كنثق فيها في الوصفات، فريمون وصفات ديالها كاملين كيصدقوا، هي سميره ميدو. دابا نحط لكم لاشين ديالها لتحت، راه بزاف فيكم تعرفها. فريمون جميع الوصفات ديالها كيصدقوا. معايا قلت لها رز بخلطه، قالت لي ديري 1 2 3 4. قلت لها عرفتي شديري، صيفط لي واتساب حيت انا ما نعقلش، وصيفطت لي الطريقه غنديرها ان شاء الله. دابا نحط لكم لاشين ديالها هنا. نتمنى تصدق، حيت اول مره غندير رز بخلطه لاحمد، نتمنى تصدق. كما شفتوا الفيديو اللي فات، حيت سديت معكم الفيديو ديال البارح وغنبدا فيديو تاع رز بخلطه. فالمورال ما كاينش داكشي اللي وقع ليا ديال الكارطكيشي، نمشي غدا نشوفها. مي نحاول ان شاء الله يصدق. انا عارفه، شوف كاين شي ناس اللي اي حاجه تيطيبوها سبحان الله تكون عندهم بنه في الايد كتصدق، وانا من هذوك الناس بكل تواضع. بصح والله اي وصفه كنجربها من النهار الاول كتصدق ليا. انا راه قبل ما نتزوج راه ما كنتش كنطيب حتى شي حاجه، ماما ما كانتش كتخليني نطيب. بنيتي دا في قرايتك، خدمت بنيتي انت عيانه مسكينه، ما كانت كتخليني ندير والو. اون فوا تزوجت عرضت عليهم، درت لهم، كان رمضان، درت لهم لحم بالبرقوق، درت لهم الحريره، درت لهم مملحات، داكشي تصدموا فيا ما فهموا والو. فالحمد لله زعما اي وصفه كنجربها كتصدق ان شاء الله. حتى الرز بخلطه غادي يصدق، واخا اول مره، مي ان شاء الله يصدق. واجيو معايا باش نوريكم الطريقه، باش نبهروا نسيبكم السي احمد ان شاء الله يتفاجئ يتصدم، يعرف المغربيات علاش قادات. يلا جي نشوفوا الطريقه. ايوا جا اختي وجدي ليا ورقه وستيلو وبسم الله، حيت هاد الوصفه جات زوينه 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 بزاف. المهم نبدا معكم انا الفيديو من الاخر ماشي من الاول. مكسرات بالنسبه هي الاول. شوفوا تقدروا ديروا اي نوع ديال المكسرات. انا جبت الزبيب، اكاجو، هذاك البندق تيعجب احمد، واللوز. غنحمرهم هما الاولين في السمنه بلدي. المهم نتوما مكسرات ديروا اللي متوفر عندكم. شي مرات احمد راه كان كيدير فيه غير اللوز، يعني هذاك الشيء اللي كاين عندي انا راني درتو، كنت مقدياهم فدرتو. خديت السمنه البلدي غنشحر فيها هذاك الاكاجو والبندق. البندق تقدروا تغلفوه حتى بالدقيق وتحمروه باش يتقشر معاكم عاد باش دوزوه في المقله. انا درتو هكاك، ماشي العكز ماشي هذا، مي ما كانش الوقت واول مره غندير هاد الوصفه فخفت نتعطل على احمد، كانت عنده خدمه. وردوا معاهم البال حيت انايا بقيت كنهضر مع نايا شويه، خداو اللون اكثر من اللازم. دابا تشوفوهم في الاخر. جبت الزبيب باش يبقى شاد في راسو، درت ليه شويه د الزيت وحطيته، شحرته شويه، ديتو جبتو في هذاك الزيت، خليوه حتى يتنفخ صافي وحيدوه. هنا غادي ندوز باش نبدا نصاوبو في داكشي تاع الرز راني ناقعاه. جبت البسماتي درتو في الماء واحد ربع ساعه ولا نص ساعه. خديت جهد نص كاس د السكر باش ما يجيناش الرز حلو. درت نص كاس السكر مع شويه ديال الماء وخليته حتى تكاراميليزا مزيان صافي. جبت مرق ديال الدجاج. المهم انا درت 6 الكيسان موين ديال الرز، 3 الكيسان موين ديال الرز، فدرت ليه فيهم 6 الكيسان ديال هذا المرق. الا كنتو سالقين اللحم ولا الدجاج، هما هي طريقتهم تيسلقوا اللحم ولا الدجاج كي تكونوا دايرين بزاف د الاكلات فكيديروا هذاك الشوربه. انا جبت غير كنور، واخا عارفه ماشي صحيه ولكن ما كانش عندي البديل. درتها في درت كنور ونص في 6 الكيسان ديال الماء سخون صافي. حيدت هذيك الشوربه على جنب، والشربات ولا الشوربه ما عرفتش كيقولوا لها هما. جبت الزيت والسمنه
درتهم في هاد الطاسه اللي غنصاوب فيها الرز، وشديت بصله صغيره راه كتعطي طعم زوين. بصله صغيره يا حكوها يا ديروها في الكبه، انا درتها في الكبه في هذه. ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش، انا درتها في الكبه ما جاتش باينه، حيت انا اصلا احمد عندي ما تيبغيش البصله تكون طيبه وباينه في الماكله، تيبغي ياكلها يا خضراء يا ما تكونش باينه في الماكله. صافي نزلت الرز ديالي، خلطته مع هذيك البصيله، ودزت درت ليه العطريه ديالو، شويه الملحه، شويه البزار، عواد القرفه، وإلا ما كانوش عندكم تقدروا ديروا شويه القرفه في بلاصه العواد، من الاحسن ديروا عواد القرفه وشويه ديال الهيل او كنقولوا له حنا قعقله. صافي خلطت هذاك الروز حتى غتسمعوه بحال كيتشخشخ، هو ما غاديش يتحمر غيبقى ابيض، ولكن غتسمعوا الصوت ديالو بحال كيتشخشخ بحال تقرمل. صافي جبت هذيك الشوربه اللي انا صوبت قبل او المرق هما يمكن تيقولوا، المهم انا تالفه ما عارفاش، المهم راكم فهمتوني. حطيته على الروز صافي خلطته خليته كيطيب حتى غادي يشرب، ومن بعد غدا نديرو على نار مهيله ونخليه يطيب. راكم عارفين الطياب تاع الرز كلكم كتعرفوه، انا اللي ما كنتش كنعرفه. صافي هو دابا شرب الماء، غنديرو في البوطه الصغيره كاع، وغنجيب ليه هذيك الحديده اللي تندير انا لتحت، وغنحطو ونغطيه ونخليه يطيب على خاطره. مهم انا راني نسيت الزبيب، خاصكم ديروا الزبيب، نسيت ما لحتوش، ولكن ما تخافوش جيت في اخر لحظه تفكرت وانا نديرو. كنت غنصاوب الكبده ويبان لي محطوط تما، قلت حتىش باقي كدير هنا راني نسيتك. صافي حطيتهم من الفوق وسديت عليها وخليتها. كنت كنطلب منكم السماح، شفتوا راني كنعتذر. صافي مني حسيت بالروز بدا كيطيب، جيت باش ندير الكبده، درت ليها شويه الزيت، ما بغيتش ندير السمنه عاوتاني باش ما نحسش بها قاصحه. شوفوا من نهار شفتوا السمنه قلتوا لي ماشي صحيه، بالعكس السمنه راها صحيه على الزيت بزاف. المهم الكبده درت لها نفس العطريه تاع الروز، ملحه البزار شويه القرفه وحبات ديال 3 الحبات ديال الهيل. صافي وشحرتها مزيان. احمد مني ذاقها دابا تشوفوا رده فعله، قال لي جات بحال كبده اسكندراني. صافي قلت ليه نولي اخويا نديرها لك في الخبز، انا دبرت لك على اكله جديده. صافي هو الروز ديالنا طاب، عرفتي جا زوين. والنوع تاع الرز اللي جبت نسيت ما صورتوش لكم، والله الا زوين ودغيا تيطيب وما كيعذبش في الطياب، زوين. دابا نصوروا لكم في الفيديو الجاي نوريكم النوع ديال الرز اللي جبت، راه خديته غير من بيم. صافي جبت هاد الطبسيل كبير تبارك الله، درت 3 الكيسان موين، عرفتي راه خرجوا لي كميه تقريبا نص كيلو د الرز، خرجوا لي كميه كبيره. صافي درتها في هاد الطبسيل هذا، وغندوز نزوقو. شوفوا التقديم على حساب نتوما والذوق ديالكم ونتوما وشطارتكم، وانا راه عارفاكم تبارك الله ما شاء الله عليكم، فهادشي ما نخافش عليكم الحداقه والتاويل. تقدروا ديروه في هذاك مول ديال الكيك، ديروا مثلا هذا المكسرات، الكبده والوسط المكسرات، وتزيدوا الروز وتقدموا بحال هكا بحال طبقات. تقدروا ديروه بحال هكا، تقدروا ديروا الروز وديروا جناب الكبده وديروا المكسرات من الفوق، يعني نتوما واش طارتكم. انا جيت درتو بهذه الطريقه. شوفوا المكسرات قلت لكم بقيت كنهضر مع بنتي ومشى لي اللون، ما خاصكمش تغفلوا عليهم حتى ثانيه، فعلا حتى ثانيه، وكاين ماشي مشكل ما جاش فيهم مذاق الحرق، جاو زوينين. صافي واللوز درتو بالطريقه ديالنا حنا المغربيه، شديتو وسلقتو ودرتو في قشرتو وقطعتو على جوج ودرتو في الاير فراير يتحمر. وشوفوا الطبسيل جا على من زيناتو. اولا شنو رايك في التقديم؟ رايك انت في شاطره التقديم؟ اهو، انت شاطره اهو. ايه ده؟ الديكور يعني؟ ايوه. ديكور. ودابا هذيك خويتيها يلا عمرها بشي حاجه. خلاص خليتي ديك البلاصه خاويه. وشي يا احمد، شوفوا باقي كاع ما صورنا وهو تياكل ليا كيخسر ليا في المنظر، والله يهديك. تسلم ايدك. الشكل العين بتاكل قبل البق، ايوه فتحفه. لسه هندوق ونجرب بس. اما كاين ما تدقش هنا. الفكره العامه جامد طحن. قامت طحن. واش انت طحتي مع المغربيه وغادي دير اي حاجه، اي مطبخ بغيتي غادي تلقاه. قول لي غداش من المطبخ بغيتي نطيب لك. فتحه على صراحه عليكي. مستغرب بصراحه، مستغرب. يلا دوق احمد انت الاول. مستغرب ما تستغربش. دوقوا مع الكبده معاها. انت تعجبنيش الكبده، انت اكثر حد كياكل الكبده. انت تعجبنيش الكبده، ستالي انت تعجبنيش الكبده. غير عايله ماما ده جامد جدا يا جماعه. نايا دوقي. نايا اكثر حد كيفهم في رز بخلطه.
ايوه ما تنميش على الترابيزه. ولوليتا هي غدوق. صح انا ما تناكلش الكبده، كناكلها الرز مع المكسرات. ايه رايك؟ لا بجد حلو جدا. والرز مفلفل، يعني كل رزايه مع نفسها والطعم طعم حكايه يا جماعه. لا للامانه شحال على 10 مش هزعل بجد. 10 على 100. 10 على 100. لا للامانه شحال 10 على على 10 10 بجد تسلم ايدك. بجد. اول مره هذا نطيبوه والحمد لله. نايا علاش كنقول لها ديري التقييم، كنقول لها ديري التقييم. انا هذيك العصا دارت عند احمد حيو دارت عندك ملي جيتي كتهضر. دور هنا باش تدور معاك، اجي قرب. هاي علاش كنقول ليه نايا ديري التقييم، حيت نايا متخصصه رز بخلطه كتسطى عليه، فداكشي علاش قلت لها ديري التقييم. سيري عند احمد، سيري عند احمد. بتيجي ناحيه اللي بيتكلم، هي بتسمع يلا الصوت ده حضر. منين لا كتمشي بقى الوجه. ها انا لا مشى وجهي هكا، مشات عند الجيران. زيدي عند احمد. شوفوا ما ديرش واقف ولا خدام صافي. هي مشات عند احمد، ممكن تهضر لك الكلمه. جامد جدا يا جماعه. سواء ملحوظه ما اعرفش لا قول ما اعرفش. المكسرات اتلسعت منك شويه، اتحرقت شويه. ماشي. والكبده معموله شويه ان هي كبده اسكندراني مش كبده فراخ، يعني هي معموله بطريقه الكبده الاسكندراني. ده حلو ولا وحش؟ لا دي مش هي دي نوعيه الكبده اللي بتتحط على الرز بخلطه. ما انا قالت لي سميره. ايوه دي طريقه حلوه، دي طريقه الكبده قالت الاسكندراني. لي الملحه والبزار شويه القرفه والهيل قعقله. هي هذه الكبده ونشوح. هادشي اللي درت فيها، يعني ما درت لا اسكندراني لا والو. انا بحط ملح وفلفل بس. ماما شوفي. والايه فببقى حطيتها في الرز. ولكن ملي كنت كناكلها عند والد كانت كيكون طعمها بحال الكبده اسكندراني. عند والد. ماما شوفي. ها؟ قلت لهم أجوا عنا بحال لابسة الحويزة لا أجوا تقولوا معانا. مرحبا بكم. غيحماقوا على هاد الحوايج راه ما بقاوش يحيدوهم. من حويز صيفي. حوايج صيفيه. نايا طاحت لها سنه اخرى اليوم احمد بنتك، ولكن نايا خاصها دونتيست حيت واحد السنه طاحت، ومني طاحت جماعة لو حد يعرف دكتور أسنان متخصص أطفال يكون شاطر أو عن تجربة يعني يكتب لنا اسمه وعنوانه ازاي نوصل له يعني. عشان نايا لازم لها ضروري جدا جدا دكتور سنان متخصص أطفال. يا جماعة انا وانتونا معانا. انا فرحانه اليوم، انا ومطيبه اكله على شوفوا على قبلكم لبنى ديري الاحمد، ديري الاحمد اي حاجه بغاها احمد. لسه حاطط رز بشعريه. ساهل. رز بشعريه اسهل ما يكون في الحياه، هو احمد كان كيديرو. اما راه ساهل، كتحمروا الشعريه كتولي كتولي لونها ذهبي وتديروا عليها الرز وتيطيب. ساهل جدا. يلا ماشي بسلامه، لا تسناو وناكلوا بعدا. بلاتي نطلع الدجاج في اليوم الثاني على التوالي. نكمل معكم الفيديو حيت ما يمكنش نسدو بلا ما نقول لكم شنو درت في لاكارت. اول حاجه شكرا بزاف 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 ليكم كاملين، يعني فقط الصباح بزاف كيصيفطوا لي ميساجات. صراحه ما كنتش كنشوف الانستغرام، يلا جاوبتهم دابا مني ساليت. لبنى شنو درتي، لبنى شنو درتي، بقيتو مبسطين معايا الله يخطيكم. والله شكرا بزاف، زعما هادشي شي حاجه كبيره بالنسبه لي والله العظيم. الحمد لله الحمد لله. الامور تحت السيطره كما كنقولوا. مشيت للبنكه الحمد لله لقيت كلشي هو هذاك. قلب لي السيد الكونت ديالي قال لي شنو كاين فيه شنو كاين فيه. المهم هو بعدا استغربني، دخلت عنده تنضحك عادي. قال لي مالك شديت الصاف وداكشي قال لي ما يمكنش هاد البورده اللي انت فيها. قال لي انا استغربت، قال لي زعما لاكارت طايحه يقدروا الناس يديروا بها لي زاشا وهذا، وانت من نهار السبت وجايه بارده زعما. يعني بقيت كنتسنى فيه حتى جا ما كانش. دخلت عنده داكشي قلت لي شنو غادي ندير زعما الا طرت ونزلت وهذا غتبدل شي حاجه. الا مشات ليا شي حاجه راه ما بقاتش في المكتب فعلا، ما بقاتش في المكتب. انا ديما يعني كطيح ليا شي حاجه ولا هذا
كنقول هذيك الحاجه ما بقاتش في المكتب. قلت لي فكون مشات شي حاجه راها ما بقاتش في المكتب، غنتقلق عليها طبعا، ما كاينش اللي ما غاديش يتقلق على فلوس ومشاو ليه ولا شي حاجه، ولكن حتى واحد ما كيوقف قدام اراده الله سبحانه وتعالى. هو مسكين، هو استغربني فريمون، استغربني احمد الدري اللي في البنك استغربني صافي. فالحمد لله الحمد لله لقيت كل شيء هو هذاك صافي. قال لي غندير لك دوموند ديال كارت كيشي اخرى. قال لي المفروض ان مني كارت كيشي كنطلبوا وحده اخرى في البلاصه كتوقف. قال لي ولكن باش نتاكدوا، قال لي هادشي ما كيمنعش. عيط ل 42 اللي انا كنت كنعيط لهم في الويكاند وقلت لكم ما كيخدموش الويكاند. قال لي لا عيطي لهم دابا اكدي عليهم، قولي لهم يقطعوها لك راها مشات ليا. قال لي حنايا راه درنا دوموند اون فوا، حنا عندنا كنديروا دوموند الاخرى كتوقف. قال لي مي باش تاكدوا صافي. هادشي اللي كاين الحمد لله. ربي كبير، ودعوات حتى دعواتكم معايا تا هما راه وقفوا معايا الحمد لله. نتمنى تكون طاحت في ايدي امينه. الا طاحت في شي واحد وصراحه حافظ عليها او يعني حيدها ولا هذا، فالله يجازيه بالخير. هادشي اللي هذا نقول. واذا كانت باقا ما طاحت حتى شي واحد صافي دابا غير طيح سي ترو طار. عيطنا 42 هادشي اللي كاين صافي. انا دابا غادا هذا ندوز للحي الحسني فين كنتقدى، خاصنا شي لعيبات في الدار. شي سوق دالاس وريهم. شوفوا سوق دالاس اللي كان كيجي سوق دالاس كان فيه من البال وداكشي البال، وكان فيه حتى الخضاره، كان فيه بزاف د الحوايج. ولا فراي كله تحيد، لا فراي الحي الحسني تحيدات، كلشي تحيد. عرفتي دابا جايين عاوتاني من تحت. شنو سميت ديك البلاصه؟ سعد الخير، وبحال غادي نرياض الولفه. واحد الارض راه بداو كيوجدوا فيها واقيلا غيبنيوها لي اون فاس مع سبيطار الحساني. من شحال هادي وانا كنت كنسمع انها غتبنى وانهم غيديروا فيها سكن اقتصادي وموقع زوين، ولكن دابا قلت لاحمد ما نظنش يديروا فيها سكن اقتصادي. زعما داك الموقع ما نظنش يدير سكن اقتصادي، ما حاطين لا بانوات لا والو باش نعرف. ما كانش حد يعرف نهائيا يعدي من الشارع ده من لافراي. هذا بصح يعني كانوا محتلين شمال ويمين. هنايا كانت لا فراي وغاديين الزيوت بتاعت العربيات لسه بقى في الارض. حيدوا لا فراي. يعني كازا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دي قلت لكم حتى الفيديو ديال ديك المره، حيدوا كاع السكن العشوائي وداك الشيء هذا كيبنيو. يعني ان شاء الله ترجع واعره بزاف. كازا هي واعره، هي واعره غتزيد توعر. غتزيد مين؟ توعر. لا توعر. احمد قالوا لك علاش ما تهضرش بالمغربيه؟ يلا قول لهم جمله كامله بالمغربيه. جمله كامله بالمغربيه. لا دار معاهم سلام كي دايرين، لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا كلشي بخير؟ سلام كي دايرين؟ واش تعاودوا كلشي بخير؟ شوفوا احمد راه تيفهم المغربيه ويقدر يهضر بها وكلشي، ولكن كتعكل ليه فهمه ياك. اما هو يا تيفهم وشي حد الا ما فهموش مصري بالمصريه تيهضر معاه بصح بالمغربيه. هي حنا اللهجه ديالنا ما سهلاش، حنا ما يقد علينا قد علينا اللي خلقنا. وحنا كمغاربه ما كنطيحوا مع حتى شي لهجه ياك احمد او لغه. وتا احمد تيقول لي الشعب المغربي ما شاء الله. قال لي جميع اللغات طياره في اللغات. طياره في اللغات واللهجات، يعني ما شاء الله علينا. انا يعني ماليش في مساله اللهجات، بس بتكلم عن اللغات يعني. اللغات ما شاء الله عليكم بجد. يعني انا هذيك النهار قالت لك نهضر انا احمد ما عرفت كيفاش جبدنا الموضوع. قلت ليه انا كنستغرب، يعني انا كلبنى عمرني ما شفتش مصري كيهضر مصريه من غير واحد، حيت هذاك زياده خلق في فرنسا صاحب احمد، فهذاك ما عاش في مصر ولا حتى شي حاجه. مصري تيهضر فرنسيه عمرني تلاقيتها. ويقول لي يا ولد عمتي، قال لي راه فرنسا عايشين 30-40 عام وما تيهضروش فرنسيه. حقيقي. واحمد هو يقول لي بصح قال ليه 30-40 عام وما تيهضروش فرنسي ياك. احنا دماغنا مش راكبه مع الفرنساوي. حنايا دماغنا راكبه معكم. احمد شوفوا هذا الجو هذا انا ما فهمتوش. الصباح شفت اقصى درجات الحراره غتكون شحال 23، دابا كنقرا دابا 24، وكنقرا في الانستغرام كيحذروا من موجه حر شديده هذه السيمانه. دابا كنت كنقرا في الانستغرام قبل ما نحل الكاميرا، فقال لك ردوا البال وقال لك ما تمشيوش للبحر ما بين الظهيره
و5 العشيه باش ما تاخذوش شي ضربه شمس راسكم ولا شي حاجه. انا شفت حالات الطقس ان غدا غيكون ابرد من اليوم وبعد غدا غيكون ابرد من اليوم، ولكن داكشي اللي قالوا في الانستغرام اللي قريت زعما النشره الانذاريه اللي داروا عكس داكشي اللي انا شفت في حالات الطقس. حيت نهار الاثنين ديما تندخل كنشوف الطقس تاع السيمانه ولا داك، لكن داكشي كتبقى توقعات، خلي بالك. المهم حنا جينا دابا للحي الحسائي غادي نتغداو ونسد معكم الفيديو، هضرت بزاف. شكرا لكم بزاف على كل شيء والله العظيم. الميساجات اللي كتخليو ليا، التعاليق اللي كتخليو ليا، والله كتبرطوا معايا ملي كيكون عندي شي مشكل. لا يخطيكم وخلاص والله العظيم. تراب نايض قالك راه غيكون حتى العجاج، صاحبوا العجاج ما كندخل نخرج هذا فالله يخطيكم. شكرا بزاف بزاف، وانتم راكم تاج فوق راسنا والله العظيم. وان شاء الله نكونوا ديما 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 عند حسن ظنكم يا ربي. حنا دابا وصلنا عند سيدنا نتقداو من عنده. حنا كنتقداو هنا هاد الهريات اللي في الحي الحسني لتحت وديما الكنزيان وديما مغرب. عاود قولها ديما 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 وديما مغرب. ديما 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 وديما مغرب. صافي نتقداو نمشي للدار باش يلا نوجد الغدا وداكشي. البنات في ليكول يخرجوا مع 3:30 ان شاء الله. تهلاو في راسكم، ما تنساوش ديروا لنا لايك. تلقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلام عليكم.